السلام عليكم. دي الحلقة الثالثة من كورس أساسيات اللغة الفرنسية أولى ثانوي. حتى لو أنت في تانية ثانوي أو ثالثة ثانوي الفيديوهات دي هتكون مناسبة جدا جدا ليك. دونك النهارده هنتعلم فيرب اتر. أغلبكم عارفين، تعالوا نصرفه مع النطق الصحيح وناخد عليه أمثلة. بفكرك طبعا اللي أنت لازم تكون موجود معانا على الجروب بتاعنا على التليجرام، جروب أولى ثانوي أو تانية ثانوي أو ثالثة ثانوي على حسب المرحلة بتاعتك، عشان إحنا هننزل عليه المنهج كله إن شاء الله. أولا تعالى نعرف إيه هو لي برونون بيرسونيل، ضمائر الشخصية، الحاجات اللي بتنوب عني أنا. دونك مكونين من 6 أنواع: je اللي هو أنا، et tu اللي هو أنت، il elle هو وهي، nous إحنا، vous حضرتك لو هي صيغة الاحترام، أو أنتم، il avec s نفس il و elle، il avec s elle avec s بس للجمع. طب تعالوا نصرف فيرب être معاهم. je suis وقف وردد ورايا. tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. عندي أسئلة ليك، عاوزك كده تسمع وتجاوب معايا في الكومنتات. Quelle est votre nationalité؟ nationalité يعني إيه؟ ها égyptien égyptienne، ها algérien algérienne. كده أنت فهمت صح؟ الجنسية. Très bien, très bien. Quelle est votre nationalité؟ Je suis français. أو لو بنت بنضيف ال E. Je suis française. طب je suis égyptien للبنت. Je suis égyptienne. السؤال التاني. Quel est votre nom de famille؟ Quel est votre nom de famille؟ اسم عيلتك إيه؟ سي سي محمد، سي كوم تاتا. السؤالين دول عاوزك تجاوبهم لي في الكومنتات، او لو انت موجود على قناتنا على التليجرام اولى ثانوي او ثانيه ثانوي او ثالثه ثانوي ما تنساش تجاوب السؤال ده. اشوفكم على خير، سلام.